بدي أحكيكم عن 4 نقاط بتزيد جاذبية الأشخاص. وليه؟ لأنه هالنقاط لما نحن بنعملها شو عم نقول لحالنا؟ عم نقول أنا إنسان مهم، أنا إنسان شو ما كان موجود عندي عم بهتم فيه، وهالشي إحساس منه كلام، وهيدا اللي بيشعروا فيه كل الموجودين. خلينا نبلش بأول نقطة اللي هي الروتين اليومي. روتين يعني كل يوم أنا بقوم الصبح بهتم بحالي، ما بطلع من بيتي مبهدل قد ما أكون مستعجل. لما بيصير في روتين يعني بفوت بتحمم، مشط شعري، إذا بعمل يمكن مش قادرة أعمل مكياج مستعجلة بحط نتفة حمراء. مهم روتين بمشي عليه يومي بصير خلص طبيعة تانية. تاني نقطة وهيدي كتير كتير مهمة هي الريحة، لأنه ريحة التم ناس بتستحي تقلنا، بصير يبعدوا عنا. بدنا ننتبه على هالموضوع، مش بس نفرشي اسناننا ونعمل بالخيط، لأنه هيدا شيء كتير مهم، اثنين مهمين، بس بعض الأوقات يمكن عنا اسنان مضروبين أفضل نروح عند الحكيم، أما ممكن تكون من معدتنا، وهالشيء لازم ننتبه عليه. ثالث نقطة هي القشرة اللي صار فيه شامبونات وفيه نسأل حكيم إذا هالشيء مش ظابط. الريحة تحت الباط اللي ما بقى مسموحة بعصرنا هلا، وريحة الإجرين. وريحة تحت الباط والإجرين صار في دواء معين ما بيضر وبننتبه عليه. آخر نقطة هي الإنسان اللي هو positive، اللي هو إيجابي. ما في أجمل من الإنسان الإيجابي. لازم قد ما فينا نكون محاوطين حالنا بناس إيجابية، وخصوصا ناس أهم منا. ليش؟ لنتعلم منها، وهيدا بزيدنا صدقوني جاذبية، والكل بحبوا يكونوا جنبنا. أنا بشكركم وتابعوني.